السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم اليوم معنا في درس جديد نتاع لاشين ديالكم مازال جيني سيفيل مع خوكم اسماعيل. نتمنى تكونوا مزيانين ان شاء الله. بالنسبه للناس جداد اللي يلا غادي يشوفوا لي فيديو ديالنا نتاع الدروس ديالنا يتابوناو معنا ويفعلوا الجرس ويشوفوا لي فيديو القدام اللي ديجا عندنا نتاع جيني سيفيل. الناس ديالنا اللي ديما كيدعمونا ديما حاضرين معانا ما يبخلوش علينا بلي جيم ديالهم باش ديما نعطيكم الجديد وتشجعونا ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كنريديجيو لو رابور نتاع دو بروجي دو فان ديتيد نتاع لا بي تي بي باتيمون طرابو بيبليك. غادي نشوفوا كيفاش كنديروا الرابور ديالنا نتاع لو بروجي دو فان ديتيد، كيفاش كنخدموه من ا جوسكا زد ان شاء الله باذن الله. بقاو معنا خوتي على بركة الله. الخوت اول حاجه عندنا نديرو بروجي دو فان ديتيد. عندنا في لاباج دو كارد راكم عارفين ديرو 3 دنيا تاع البروجي ديالكم، ديرو ديمونسيون اي كالكول دو ستركتور دان صال اومني سبور ولا تيران ولا مهم البروجي اللي عندكم نتوما غادي تحطوه تصاوبوا الباج دو كارد المسائل هذيك الاولى نتاع الزواق وكدا معندناش فيها المشكل. مورا الريميرسمون تشكر الاستاذ ديالك، تشكر فين دوزت ستاج لونتربريز ولا بيرو ديتود ولا شوف شكون اللي خدم معاك البروجي تشكرهم وكذا. اول حاجه عندنا هي بريزونطاسيون جينيرال، بريزونطاسيون جينيرال de l'entreprise. هاد البريزونطاسيون جينيرال نتاع لونتربريز كما قلتلكم على حسب واش دوزتو في البيرو ديتود، واش دوزتو لابوراتوار، واش دوزتو في لونتربريز، شكون اللي عاونكم في البروجي ديالكم. كديروا واحد بريزونطاسيون جينيرال ديالو شحال عندو نتاع ليفيكتيف بالسميات ديالهم لي تكنيسيان، شحال عندها في الكابيتال نتاع لونتربريز ولا نتاع البيرو ديتود. المهم كتهضر غير على البيرو ديتود ولا لونتربريز اللي عاونك في البروجي. ثانيا كتهضر لهم على الميسيون effective dans le bureau. كتهضر عليك نتايا شويه لا ميسيون اللي درتها في البيرو، لي زيطاش اللي درت في البيرو، شنو تعلمتي معاهم في البيرو، الميسيون ديالك اللي كانت عندك في البيرو كتهضر عليها شنو درت، مشيت للشونطي مشيت كذا، خدمت بالروبو، درت كالكول كذا. المهم كتهضر كتجي 3 كدير البريزونطاسيون دو بروجي. كدير البريزونطاسيون تاع البروجي ديالك، البروجي ديالي شنو هو، لا صال اومني سبور
كتكون من 3 نتاع الطبقات ولا 2 طبقات ولا شاربونط. شحال نتاع لي سانيتير فيه، شحال نتاع لي بيرو، شحال الباركينغ على برا، شحال كيهز في الباركينغ لي زافواتور. المهم كتبقى ديطايي في لي بروجي ديالك، ما كتخلي حتى حاجه ناقصه، كتبقى تهضرلو على كلشي، كتقولو شنو هو البروجي شنو هو. المهم كتشوف لا سيتوياسيون جيوغرافيك ديالو، كتشوف لي ماتيريال رونون، لي ماتريال اللي تخدم بيهم، بحال عندنا تراكتوبير باش كتحفر لنا لي فوي اون طرونشي و لي فوي اون ريغول، ولا عندنا ليكسكافاتور كتحفر لنا لي فوي اون بلان ماس. المهم كتهضر لي كاميون باش كيهزو لنا الرومبلي ويجيبو لنا التوفن ويجيبو لنا المسائل. المهم كتهضر على هادشي كامل. 4 كتجي لا كونسيبسيون تكنيك. كتجي الكونسيبسيون تكنيك هنايا، كتهضر على لا كونسيبسيون ديالك كي دايره. عندنا 5 كتشوف لا ديسونت دو شارج. هنا كتشوف لا ديسونت دو شارج ديالك، كتشوف على حساب لي شارج اللي راك خدام فيهم وعلى حساب الكونستركسيون اللي راك خدام فيها. واش لي شارج نتاع لي كونستركسيون ميتاليك، واش لي شارج نتاع لي كونستركسيون اون بيطون ارمي. هنا كيختلفوا. كتشوف هنايا واش ميتاليك ولا بيطون ارمي. هنا كيختلفوا لي شارج. موراها كتحط لي زب. هنايا كنبقاو غير في هاد الخمسة في لا ديسونت دو شارج. كتحط لي زيبوتيز ديالك باش غادي تخدم. كتحط لي شارج ديالك، لي شارج نتاع لا عندك لا دال نتاع الوردي تحط لي شارج ديالها، لا عندك نتاع لا دال بلان تحط لي شارج ديالهم، لي شارج تاع البريك، لي شارج تاع لي مير، عندك الزليج ولا الريفسول ولا كذا. المهم كديطايي بزاف لي شارج ديالك هنا بلا ديسونت دو شارج. كتجي موراها ابخي كدير لا ديسونت دو شارج، كتشوف واش تحسب لي شارج ديالك بالروبو ولا تحسبهم مانيوال. هنا كنجي كنديرو 5 1. شوف واش غادي تحسب افيك روبو ولا 5 2. كدير مانيوال. واش غادي تحسب لي شارج ديالك بالروبو ولا تحسبهم مانيوال. 6 يكون عندنا ديمونسيونمون des éléments de structure. dimensionnement تاع les éléments de structure غادي نشوفو فيهم dimensionnement دو بلانشي و البوطو و الفونداسيون. كنا وصلنا الخوت ل6. قلنا dimensionnement نتاع les éléments structure نتاع لا structure. اول حاجه غادي نديرو 6 1. غادي نديرو الديمونسيونمون
البلونش. عندنا الديمونسيونمون تاع البلونشي، ندير لا ديمونسيونمون ديالها بالديتاي ديالها بالمسائل ديالها. موراها 6 ولا نديرو 6 بلونشي ديمونسيون 6 ديمونسيون بلونشي، نديرو 6 عندنا الكالكول دي بوتر، نديرو الكالكول نتاع لي بوتر ديالنا، كنديرو هنايا كنحطو لي زيبوتيز ديالنا. نحطو لي زيبوتيز ديالنا و الريزولت. نحطو لي زيبوتيز ديالنا و الريزولتا، نجيو عاوتاني 6 3، نديرو الكالكول ديال البوطون. عندنا لي بوطون كنحطو لي زيبوتيز و كنديرو الكالكول ديالو، نحطو لي زيبوتيز و الكالكول. نجيو هنايا 6 4، عندنا الفونداسيون. الفونداسيون كنشوفو واش عندنا سيميل ايزولي سيميل فيلونط، كنشوفو الديمونسيونمون. المهم اول حاجه هي نديرو 6 4 1، غادي نشوفو لي تيب تاع لي سيميل عندنا، واش سيميل ايزولي. كان عندنا السيميل ايزولي، كنديرو الكالكول نتاع السيميل ايزولي او سيميل فيلونط. الا كانت عندنا حتى هي، عندنا 6 4 2، كنشوفو الديمونسيونمون نتاع لي ماسيف، لا ديمونسيونمون اي فيراياج. ديمونسيونمون الفيراياج دي ماسيف. لي ماسيف هما اللي كيكون عندنا واحد المربع جاي كاري، كيكون فيه 50 على 50. كيكون ملي كتكون عندنا واحد لونغرينا طويله فيها 6 متر، ولا كنديرو في السونتر ديالها ان ماسيف باش كيهزها ما كتهزش في الوسط، كتكون لا ديستونس كبيره. كنديرو الديتاي نتاع لي زونغرين 6 4 3، نديرو الديتاي de la longrine de redressement. الديتاي نتاع لي لونغرين دو ريدريسمون، وعندنا الديتاي نتاع الدراج 6 4 4. détail d'un dallage
ضلاج هو لا بلاتفورم اللي كتكون الاولى كيكون فيها لي زونغرين والشيناج داير في البيريمتر نتاع لا كونستريكسيون كامل، سوا كنشوفو واش عندنا فهاداك ما بين لونغرين والشيناج فهادوك الخويات، سوا كيكون عندنا الإيرسوناج بواحد الحجر زرق كيكون بحال نقولو مشنقب مهرس وفيه الريوس هكاك باش كيتحشى البيطون ما بيناتهم، كيطلق التري سودي وكيتحط البيطون كيعمر لا بلاتفورم وكتجي لا دار تاع كنقولها الطبلة كنعمرها بالبيطون، سوا كيكون بالتفنو وكتحط لا تري سودي ديالو وكيتكولا سوا تفنو سوا إريسوناج. بقات لنا سبعة كتكون واحد لا كونكليزيون كتهضر فيها شوية البروج ديالك وشنو استفدت من القراية ديالك وشنو استفدت من السطاج والمسائل. كيكون عندنا واحد بيبليوغرافيك في التالي تصويرات نتاع البروجي ديال اللي راه عندك سواء اون 3 دي سواء تصويرات الا كان بروجي في الريال كاين تبناو المسائل. وهكا كيكون كملنا الرابور نتاع بروجي دو فان ديتود ديالنا. نتمنى يكون عجبكم الدرس نتاع اليوم، وبقاو معنا ان شاء الله في الفيديو ان شاء الله الجاي غادي نديرو الميتري نتاع واحد الدالو. هذا الدالو هو دالو يعني ان بون واحد القنطرة صغيرة فيها 4 نتاع لي زوفرتور بها بالبيتوم ديالها بالبوردور نتاعها، نحسبو لي بارافوي نحسبو لي تيت نحسبو لي فوال ديالها الرادي جينيرال ديالها لا دال ديالها توفنو المسائل ديالها. بقاو معنا وما تنساوش ديروا لنا لي جيم لهذا الفيديو هذا باش تحفزونا ان شاء الله نزيدو نعطيكم اكثر واكثر. وشكرا الله يعاونكم.